في رمضان ان شاء الله غادي نحاول ندير واحد الفيديوهات واعرين، ممكن ندير سلسلة تعلموا معايا اللغه. ثانيا الا جيت قبل ما تجي المغرب شنو خصك تجيب معاك. ثالثا نصائح كي دايرنا المعاملة مع الكوار. المهم كلشي غادي نحطه ان شاء الله في رمضان. تسناو واحد السلسلات واعرين، غادي كل نهار نبقى نحط سلسلة كل نهار، واخا ندير المجهود ديالي ما نكثرش المونتاج، ندير لكم ان شاء الله هذيك السلسلة الشروحات فيها، الشروحات فيها اللغة تعلموا معايا. مثلا دابا بغيت نمشي للحانوت بالسبنيوليه كنقولوا me voy a la tienda. السلام عليكم la famille، ناس المغرب، ناس الجزائر، المهم اللي حاضرين في المغرب والجزائر واللي هنا في اوروبا، تعرفوا عليا اكثر وتعرفوا على القناة ديالي رشيد فلوق. القناة ديالي شوفوا لتحت، اللي مازال ما اشتركش ها انتم اشترك في القناة ديالي لتحت، ها هي تما ديروا abonner، راه باطل وشجعونا وشكرا. تعرفوا عليا اكثر، السمية ديالي رشيد من وجده في المغرب، وهنايا في مورسيا اسبانيا. شكرا كاملين هذوك الناس اللي كيقولنا ديرنا dédicace. المهم الدراري حطوا التعليقات لتحت، والدراري الاخرين تابوناو عندكم، والله يسهل عليكم كاملين. اليوم عندنا واحد الفيلم غادي نمشيو نخرجوه. شوفوا الساعة راه 6:30 دابا، راه 6:30 وشاد هنا الويفي. اللي بغى ال wifi، l'application ديال الويفي باش كنطرزق الويفي، يدخل عندي الانستغرام ونعطيه application. وشكرا لكم كاملين التشجيع، وسمحوا لنا بزاف بزاف طولنا عليكم. وكما كتشوفوا ها والله الا خوتي ها تغوفلت، والله الا خليت الشعر يكبر يكبر. علاش؟ باش نمشي نمثل واحد المشهد ديال واحد جاي حارق، فهمتوا؟ بحال داكشي ديال العشرة وكشك. صافي الحومه ديالنا تبقاو تقشبوا عليا الحومه، صافي الحومه. المهم راكم تما الحومه، اللي ما دارش like يدير like، شجعونا وبارطاجيو. وبغيت نقول لكم واحد الحاجة، abonner راها باطل، حطوا abonner، ابوناو وديروا اشتراك وبارطاجيو الفيديو. ماشي واعر اخوتي توصلونا ل 10000 abonnés، راه غير واحد فيكم لو كان يبارطاجي ال10 ولا 20 ديال الناس في الفيسبوك توصلونا لديك 20000 abonnés، وهذيك 20000 غادي تساعدوني، يعني كتشجعوني اكثر باش نستمر نجيب لكم حاجة اللي فيها الاستفادة، اما نحاول نديرها في الفيلم او لا نحاول نديرها في فيديو كيما هذا vlog عادي. هذه هي علاش كنقول لكم ودي شجعوني، شجعوني باش نوصل بعيد، فهمتوا ولا لا؟ بارطاجيو، اللي وصل الله الفيديو بارطاجيه. ونسيت واحد الحاجة نقولها لكم، بارطاجيو هاد la chaîne باش توصل ل 10000 abonnés، باش الحاجة كي نحطها دير شوية ال buzz، ماشي نبقاو ندورو غير هنا في بلاصتنا، ديما تحت ال 10000، ديما تحت ال 10000. خاص كل واحد يبارطاجيو صحابو هنايا في هاد البلاصة. المهم هذه هي المحطة فاش غادي نصوروا انه غادي يجيو عندنا هنايا ويهزونا ونمشيو نحرقو. هذه هي البلاصة. المهم راني واجد في التصوير، راني مكرفس شوية مع البرد وكلش، ولكن راني جايب هنا الاجهزة ديال باش نصوروا. بزاف ديال الصعوبات كنلقاهم باش نصور لكم فيديو. المهم اخوتي شكرا لكم على التشجيع، بارطاجيونا la chaîne ديالنا رشيد فلوق، ومن القدام نصوروا لكم شي حاجة fort ان شاء الله. غير شجعونا كاملين كاملين، وصلونا ديك 10000 abonnés باش نصوروا لكم شي حاجة كاينه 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 وحاضره وتستاهل، ورجوله العز. و dédicace لكم la famille كاملين، شكرا. دابا بغيت نعلمكم وصافي راني بادي في التصوير والجيليه، هادشي اللي عجبتها، ما راني خدامه والو، هادي راه ماشي على حساب خدمة، هادي على حساب الفيلم اللي راني مأسس دابا ندير حاجة top. نتمنى يعجبكم وصافي وتبارطاجيو وتفهمونا، والعز dédicace لكم وشكرا بزاف. والله الا ملي جيت لهاد البلاصة كنتفكرنيش عن الواقع اللي كاين، دوك الناس اللي كيجيو حارقين كتبقاو فيا لدرجة انني محمس اكثر ومشجع بزاف راسي باش ندير لكم هنا هاد الفيلم هذا. فهاد البلاصة كما كتشوفوا هنايا هانتوما، فهاديك البلاصة غادي نحاول ندخل ونهرب من تما. المهم واحد الفيلم غادي يكون واعر ان شاء الله، نتمنى يعجبكم. اللي مازال ما تابونا يتابونا، واللي ما بارطاجاش يبارطاجي، بارطاجيو كاع لصحابكم باش تشجعوني. راه والله الا صبرت شحال هنا باش ندير لكم هذا الفيلم، هو فيه الحزن، فيه البكاء، فيه جبد، فيه الوالدين، وفيه بزاف. ولهذا ما بغيتكمش تحشموني، بغيتكم توصلوا هذا الفيلم اللي غادي نحط ان شاء الله ال maximum ديال ال partage، تبارطاجيو. شكرا والله يسهل على الجميع، وحاولوا ما تغامروش بحياتكم بزاف. المهم اخوتي غادي تفهموا الفيلم وشكرا. يلا سمحوا لنا بزاف، دابا راني لاهي في التصوير، دابا هاد story درتها غير على مسبتكم باش تفهموا شنو راني كندير هنايا. المشهد والكواليس كما عدتوش تلاحظوا، ثاني نغلط فيها ثاني، خصني نقول تشاهدون. بديو في التصوير ديال الفيلم هكا ما فهمت. عمرني انا خليت الشعر ديالي يكبر هكا، ينبت هكا ويترون، وهاد المرة خليته. علاش؟ لان درت هاد الفيلم درتو حزين، فهمتوني؟ واحد جاي حارك ما غاديش نتصور لابس مزيان وكذا، راكم عارفين يعني داكشي يكون خاصو يكون مرون هكا خاصو يكون باش يطلع الفيلم. المهم راكم فهمتوا، غادي تفهموا ان شاء الله الفيلم ويعجبكم وتبارطاجيو هادشي اللي بغينا. الناس ماشي بغينا غير ال partage، بغينا الناس يوصلهم هذا ال message على الحرقة. يعني راكم عارفين القصد ديالي، الحرقة خايبة تقدر تديك الموت، يعني كتسمى انتحار الحرقة. ما بغيتهاش انا لخوتي، لهذا خرجت ندير هذا الفيلم. لو كان جيت انا حارق لو كان قلت لكم انا ما جيتش حارق، انا درت الفيزا وكذا. المهم بعد ان شاء الله ونفهمكم مزيان ان شاء الله، راه كاين فيديوهات جايين ان شاء الله ونفهمكم مزيان الطرق ديال الفيزا وبزاف ديال المواضيع، وغادي ندير les vlogs. المهم خوتي دابا راني عييت في هذا الفيلم بزاف، غادي نحاول نمشي للحانوت نشري شي حاجة باش لا نجيبها لنا نطيبها. هادي يا خوتي شنو نقول لكم، نعرفكم على البلاصة فاش راني وكلشي. المهم كاين vlog جديد نهار 20 ان شاء الله، وشكرا وقبلوا علينا في هذا ال vlog، وتسناو الفيديو ال vlog جاي ان شاء الله راه قريب. المهم اخوتي ما تنساوش تبارطاجيو الفيلم، ونتمنى يكون عجبكم وعواشركم مبروكه. وتسناو واحد الفيديوهات في رمضان غادي يكونوا معايا واعرين top top top. شكرا. 10,000 abonnés. علاش راك باغيها؟ لان هاد الشيء اللي سمعت انايا، وراكم عارفين خوكم يلاه ماشي شي واحد مجهد بزاف هاد الشيء ولا شي هاكر، يلاه الحمد لله كنتعلم. المهم خص ديك 10,000 abonnés الا وصلتها، الا درت شي نهار شي غلط ممكن نصحح داك الغلط مع يوتيوب ويخليوني نكمل وما يبلوكيوليش القناة، يعني ما يمحيوليش القناة وما نزيدش ننشر فيها. هادشي اللي كاين ان شاء الله، غير نوصلوا ديك 10,000 ونكمل كيما ديما، ونبقى نطول نبقى نكثر في les vidéos ان شاء الله. داكشي علاش كنقول لكم ودي وصلونا ل 10,000 abonnés. انا من الاحسن والله غير وصلوني باش نبقى كل نهار نحط فيديو ما نطولش عليكم. وسمحوا لي اخوتي، dédicace لكم كاملين وشكرا. المهم غادي ندير لكم dédicace بعد الناس اللي راهم كانوا متبعين الفيلم وكلشي كانوا يقولوا لي ودي دير لنا dédicace. dédicace للناس وجده مدينتي شرف ليا، و dédicace ناس بركان، ناظور، الحسيمه، بني ملال، دار البيضاء، الرباط، الداخلة، طنجه، تطوان. هادو كاملين راهم قالوا لي دير لنا dédicace، شرف ليا وشكرا، تحياتي. شكرا اللي راهم تفرجوا فينا الدراري اللي هنا في اسبانيا ولا في فرنسا، بلجيكا، هولندا، شنو المانيا. هادو هما الدول اللي كيتفرجوا فينا معنا بزاف. وناس الجيريا ما نساوهمش، ناس وهران، تلمسان ووهران، مستغانم، وسيدي بالعباس، وناس الجيريا العاصمة طبيعا. Muchas gracias mis amigos. المهم اخوتي غادي نمشي دابا للحانوت نشري ديك الحوايج اللي قلت لكم، موراها ملي ناكل نجي نتصل الكوافير ونحسن، راكم عارفين حتى اللحية نحسنوا كلشي. هذه هي، ونوجد لكم واحد ال vlog اخر ان شاء الله باش ما نطولش عليكم. تبقاو على خير، نتمنى يعجبكم هذا الفيلم وهذا ال vlog، وسمحوا لينا ويقبلوا علينا وبارطاجيو لنا. شكرا شكرا شكرا.